بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم جميعا الاطباء، يا رب تكونوا بخير والصحه والعافيه. ان شاء الله محاضره جديده اليوم تكون عباره عن كارديو فاسكولار وبايوكيمستري. بس بدايه الصوت راح تقولي اوكي حتى نبدا ان شاء الله. تمام. طبعا حتى يكون عندكم علم الجزء الاول من المحاضره راح يكون عباره عن كارديو فاسكولار ونكمل به الاناتومي قدر الامكان. الجزء الثاني راح يكون عباره عن بايوكيمستري، نكمل به ناخذ به الجلوكونيوجينيسيس، ناخذ الاتش ام بي شانتس. اوكي، ويعني تقريبا بهاي الخطوه نكون كملنا الكربوهيدرات ميتابوليزم، حتى ان شاء الله على المحاضره الجايه بخصوص البايوكيمستري ناخذ البول ميتابوليزم، وكذلك نتكلم عن الليبيد ميتابوليزم نبدي، والكارديو فاسكولار ان شاء الله نبدي بالفيزيولوجي قدر الامكان. تمام. فبالتالي الجزء الاول من المحاضره ممكن راح يكون هو الجزء الطويل. ليش؟ لان الكارديوفاسكولار اناتومي رغم اللي باقي تقريبا مو كل صعب، لكن هو الاطول من البايوكيمستري، فحاولوا قدر الامكان تركزون. طيب، احنا طبعا بالمحاضره السابقه من تكلمنا عن الاناتومي، عرفنا الميدياستاينم، وعرفنا شنو السوبيريور وشنو الانفيريور ميدياستاينم، واضافه الى هذا عرفنا انه الانفيريور شلون قسمه الى انتيريور وميدل وبوستيريور، وعرفنا كل ستركتشر بيها والارينجمنت والتفاصيل. اضافه لهذا تكلمنا عن الترانس اوسفيجيال ايكوكارديوغرافي، وعرفنا انه احنا مثلا شو راح نشوف انتيريور، شو راح نشوف بوستيريور، وبعدها تكلمنا اضافه لهذا على التروما بالتشيست وول وش نتوقع راح يصير بينجري. محاضره اليوم راح تركز على شغلتين اساسيه، اللي هي بالاساس راح نتكلم عن اوسكولتيشن، ونتكلم عن النيورو فاسكولار ستراكشرز ريليتد للهارت. يعني راح نتكلم مثلا عن الانرفيشن، راح نحكي عن الكوندكشن سيستم مال الهارت، وكذلك راح نحكي عن الارتيريال سبلاي اللي هي الكورونري ارتري، ونحكي عن الفينوس درينج. هاي الاساسيات، اضافه لهذا عندنا صور راديولوجي. طيب، احنا بالبدايه بخصوص الاوسكلتيشن او بصوره عامه الفالفز اوف ذا هارت، كلنا نتفق ونعرف انه احنا عندنا فور فالفز. عندي 2 اي في فالف اللي هي شنو هي؟ اللي هي البايكاسبيد والترايكاسبيد، والبايكاسبيد هو ايضا اللي نسميه احنا المايترال فالف، الموجود بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل. بالمقابل عندي الترايكاسبيد فالف اللي هو موجود بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل، وعندي 2 سيميليونار فالفز اللي هي الايورتيك والبولمونري. الاوسكلتيشن مالتها طبعا اذا نباوع راح نشوف انه المايترال فالف الاوسكلتيشن بالنقطه واحد. الاوسكلتيشن مالته اعتقد هذا كليتكم مال عليكم بالباطنيه، بس هم اعاده يعني. الاوسكلتيشن مالته يكون بالابكس، اوكي، عاده الليفل مالته بالفيفث انتركوستال سبيس، تقريبا بالميديكلافيكولار لاين تقريبا. اوكي، بالمقابل من اجي على السكند فالف مثلا احكي عنه، اللي هو بنفس ما الارقام موجوده الترايكاسبيد فالف، اللي هو نعرف احنا كلنا موجود بين الرايت اتريوم ورايت فنتريكل. يكون الاوسكلتيشن مالته وين؟ الاوسكلتيشن يكون تقريبا باللور بارت اوف ستيرنم، اوكي، تقريبا موجود بالفورث انتركوستال سبيس بالليفل اوف نيبل. احنا كلنا نعرف النيبل هي بالفورث انتركوستال سبيس. هذا يكون عاده الاوسكلتيشن مال الترايكاسبيد فالف. بالمقابل الايورتيك فالف اللي موجود هذا رقم 5 قدامكم، عاده لازم اتخيل الاورينتيشن مال هارت وشلون الاوريجن مال الايورتا والبولمونري ترانك، حتى اعرف اتخيل شلون الهارت او سوري الايورتا الاوسكلتيشن مالته بالرايت سايد. يعني ببساطه الهارت الاورينتيشن مالته يكون اذا تلاحظون هنا هو مو قاعد هيك مثل ما يرسموه هيك مثلا قاعد، لا هو عباره عن داونورد اذا تشوفون، اوتورد، واضافه لهذا تو ذا ليفت. هاي النقطه الاساسيه تخلي هذا الاورينتيشن مال هارت. اضافه الى هذا من اباوع الايورتا، احنا صح مرات دائما من نرسم كرسم توضيحي، نرسم هيك مثلا ونقول من هنا يطلع الايورتا ومن هنا يطلع البولمونري، هذا توضيح، لكن بالواقع الاوريجن مالته يكون هيك، وهذا كلنا احنا نعرفه وفتهمنا من ايام الريسبيراتوري، وكذلك حكينا بالمحاضره السابقه من شفنا الايورتا وعلاقتها بالميدياستاين. فبالتالي لهذا الشيء طبيعي اتوقع راح اسمع الايورتيك ساوند او الايورتيك فالف الاوسكلتيشن مالته وين اسمعه عاده بالرايت ابر ستيرنال بوردر بالليفل اوف سكند انتركوستال سبيس. رايت ستيرنال بوردر بالسكند انتركوستال سبيس. طبعا شلون احدد الانتركوستال سبيس؟ من يعرف؟ بالضبط عن طريق الستيرنال انجل. هي ثابته اجي احسبها وعلى اساسها اعرف الانتركوستال سبيس يا هي. تمام. بالمقابل عندي شنو؟ عندي البولمونري فالف اللي هي شنو هي؟ اللي راح اشوفها وين عاده وغالبا وين احسه عاده نفس الليفل مال ايورتا، بس يكون بالليفت سايد. اسمع عاده
بالليفت ستيرنال بوردر، بس شنو بالسكند انتركوستال سبيس. اوكي، هاي النقطة خليها ببالي. طبعا يقول لك انه انت مرات اكو برايمري وسكندري بولمونري فالف تقدر تسوي لها اسكلتيشن، بس هاي ما يهمنا احنا. هذا رقم 3 عوفوا، اهم شيء تركزون على رقم 4. هاي اعتقد النقاط كليتنا نعرفها وسامعين بيها ومارة علينا وما عندنا مشكلة. احد عنده مشكلة لحدها؟ لا. اوكي يا طباخ، اعتقد هذا الشيء كلش مستهلك بالنسبة لكم. طيب خلينا ناخذ بسرعه هم مراجعه. البايكاسبيد فالف اللي هو نفسه المايترال فالف، اللي هو نفسه اقدر اسميه الليفت اي في فالف، اللي هو عباره عن شنو؟ عباره عن بايكاسبيد فالف موجود بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل، وعباره عن، هو ليش بايكاسبيد؟ لان هو عباره عن تو ليفلتس. اوكي، انتيرير وبوستيرير. اوكي، وطبعا احنا كلنا نعرف الفالف شلون الستركتشر مالته، كلنا نعرف عباره عن الفالف. اوكي، مثلا هذا الترايكاسب، هاي الكاسب مالته شنو اللي يربطه؟ عندي هنا شيء اسميه كوردا تندني، وهنا طبعا عندي البابلاري ماسل. هذا اعتقد كلش مره يعني دا اشوف هاي الكوردا تندني، هذه البابلاري ماسل، وهذا هو الفالف. اعتقد هذه نعرفها. فبالتالي هو يقول لك انه هو تذر to the papillary muscle by what? by chorda tendon، واعتقد هذا الشيء نعرفه. اضافه الى هذا الاوسكلتيشن يكون بالكاردياك ابيكس اللي هي شنو؟ بالفيفث انتركوستال سبيس، وهذا ايضا متفقين عليه. بالمقابل الترايكاسبيد اللي هو ايضا نسميه رايت اي في فالف، اللي هو موجود وين؟ بين الرايت اتريوم والرايت فنتركل، وعباره عن 3 ليفلتس، اللي هو لهذا 3 ليفلتس، لهذا هو عباره عن ترايكاسبيد، عباره عن anterior posterior وسبتال ليفلتس. طبعا ايضا نفس القصه، ثلاثه تكون تذر تو بابلاري ماسل باي وات؟ باي كوردا تندن. الاوسكلتيشن مالته يكون عاده اوفر ذا ستيرنم، يكون بالفورث انتركوستال سبيس، وهذا الشيء شفناه بالصوره قبل. بالمقابل نجي على البولمونري سيميليونر فالف، اللي هو نفسه اسميه البولمونيك فالف او اسميه سيميليونر فالف، اللي هي تشمل الايورتا والبولمونري اثنيناتها نسميها سيميليونر فالف. بالمقابل المايترال والترايكاسبيد اسميها اي في فالفز. طبعا هاي البولمونري سيميليونر فالف اللي هو الاوت فلو فالف اوف رايت فنتريكل، واحنا كلنا نعرف هذا الشيء. البولمونري يطلع من الرايت فنتريكل. هو ايضا يعتبر ترايكاسبيد فالف. ليش؟ لان عنده 3 كاسبس اللي هي anterior right و left. على فكره هي كل الفالفز هي ترايكاسبيد، الوحيد هو المايترال او اللي احيانا نسميه البايكاسبيد، والا الترايكاسبيد البولمونر الايورتيك اثنيناتها عندها 3 كاسبس، لهذا احنا نسميها ترايكاسبيد فالفز. بس المعروف من اقول ترايكاسبيد فالف ده اقصد الفالف الموجود بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل. اوكي، لكن البولمونر فالف هو ترايكاسبيد، الايورتيك هو ايضا ترايكاسبيد. طبعا اضافه لهذا نعرف انه احنا الاوسكلتيشن مالته يكون شنو؟ اوفر ليفت ابر ستيرنال بوردر بالسكند انتركوستال سبيس، وهاي النقطه دائما نخليها ببالنا. بالمقابل الايورتيك فالف اللي هو سيميليونر فالف يكون له عباره عن شنو؟ موجود بالاوت فلو تراكت اوف ليفت فنتريكل، هو عباره عن 3 كاس مثل ما نعرف هذا الشيء. طبعا الاوسكلتيشن مالته شلون؟ يقول لك هاي النقطه مهمه، لاحظوا هاي النقطه. الاورفيس مال ايورتيك فالف تكون تورد رايت شولدر، بالمقابل الاورفيس مال pulmonary فالف تكون تورد ذا ليفت شولدر. لهذا السبب انا اسوي اوسكلتيشن للايورتا بالرايت سايد، اوسكلتيشن للبولمونري بالليفت سايد، اثنيناتهم بالسكند انتركوستال سبيس. بناء شنو؟ بناء على اتجاه الفالفز. هسه راح نحكي معلومه تثبت لنا هذا الشيء. طبعا الهارت ساوندز احنا عندنا فيرست هارت ساوند وسكند هارت ساوندز. احنا طبعا ما بدنا نحكي عن الاديشنال ساوند، بدنا نحكي على الثيرد ولا على الفورث، ولا بدي احكي عن بانسيستوليك، ولا هاي ان شاء الله بعدين نحكيها، من ناخذ الفيزيولوجي نمر عليها شويه، ومن ناخذ الباثولوجي نمر عليها. بعدين نحكي ان شاء الله الهارت ساوندز بتفاصيلها ونسمعها، واكو فيديوهات لها بالطريقه اللي تيجي بالامتحان ان شاء الله ادزكم اياها بالجروب. يعني بالضبط، يعني مو بالضبط 100%، على فكره هي تيجي بالامتحان. انا جاني سؤال على الهارت ساوند، يعني سؤال واحد كان يعتمد على الاوسكولتيشن، بس القصد انه هي شو اسمه ممكن تشوفوها بالامتحان، وان شاء الله نشوف اكو فيديوهات بطريقه كلش قريبه عن اللي تجيكم بالامتحان فبوقتها ان شاء الله. ها باي ذا واي زين، هاي شفتوا هاي البلاي ليست اللي دزيت لكم اياها اللي عليها الصور، وهاي منو شافها؟ منو حضرها؟ منو عافه؟ دزيت لكم بوقتها بيها صور وسلايدات هاي الستيب 1. منو شافها من النساء؟
تشوفوها يعني اقلها يوميه دقيقه دقيقتين واحد تخلص هي اصلا. تمام ماك مشكله، شو وقت ما واحد يدي هي اصلا قصيره وبسرعه تخلص، بس امشي واحد لا ياجلها يعني. انت هسه حاليا عندك تايم امشي خلص هاي، لان احنا بالنهايه على فكره بس مجرد ان احنا نخلص مثلا فيزيولوجي كارديو، اخلص طبعا الكربوهيدرات اليوم ان شاء الله نخلصها تقريبا راح تحسون الامور تبدي تمشي اسرع. يعني احنا حتى تلاحظون يعني ما صار لنا هواي بدينا كارديو والبايوكيمستري رجعنا الميتابوليزم ومشينا اسرع، لان المحاضرات تصير اطول، بنفس الوقت ناخذ 3 محاضرات، فبالتالي حاولوا قدر الامكان هاي الفتره، لان احنا ترى على فكره بشهر من تبقى لنا اخر كم مواد، يعني اتوقع من 1/6 الى 15/6 ممكن راح نكون ناخذ بالاسبوع 5 محاضرات بحيث نخلصها كل الماده. فانتم قدر الامكان هاي الفتره حاولوا تضبطون الماده، يعني لحد 15/5 لازم انت واصل مرحله مسيطر على كل المواد السابقه اللي اخذتها، فحاولوا قدر الامكان تلتزمون زين. اوكي تمام. طبعا الفيرست هارت ساوند اللي هو عاده شنو هو الكوز مالته، اللي هو اللب دائما راح نسمعها بعدين مو قصتنا هذه، يكون كوز باي كلوجر اوف اي في فالفز اللي هي ترايكاسبيد وبايكاسبيد. بالمقابل السكند هارت ساوند يكون عباره عن باي كلوجر اوف سيميليونر فالفز اللي هي البولمونري والايورتيك فالفز. طبعا هاي النقاط كلنا نعرفها. اكو معلومه هنا خلوها ببالكم كلش تفيدنا، كلش تفيدنا من راح نحكي عن الهارت ساوندز ونحكي عن المارمرز وهاي التفاصيل، كلش تفيدنا هاي المعلومه اللي هي قدامكم. يقول لك انه الستينوسيس is orthograde direction from the valves. يعني شنو؟ يعني من اقول عندي aortic stenosis، اوكي، من اقول عندي mitral stenosis، من اقول مثلا عندي pulmonary stenosis، دائما او غالبا خلي اقول راح اسمع الاوسكلتيشن مالتها بنفس المكان اللي المفروض اسمع بها الساوند مالتي. يعني اذا تشوفون هنا aortic stenosis ده اسمعه again بالسكند intercostal space بالرايت sternal border. اوكي، من اقول عندي mitral stenosis ده اسمعه بالابيكس اوف ذا هارت بالفيفث intercostal space. هاي النقطه خلوها ببالكم انه الستينوسيس هو عباره عن orthograde او anterograde direction from valve. اسمع من اسمع الستينوسيس اجي على مكان قدام الفالف، يعني بالضبط شنو حتى نكون واضحه، بالضبط انت قاعد بغرفه وشخص دا يدق او دا يحكي من وراء الباب، اوكي، او دا يدق الباب، فانت كل ما تقترب من الباب كل ما راح تسمع بشكل اوضح، صح لو لا؟ فلهذا دائما نفس القصه هذه، انت من تريد تسمع الفالف مسدود ستينوسيس اعتبر باب عندك، كل ما تقترب عليه كل ما تسمع الصوت اوضح، فهو يكون عباره عن انتيرو جريد، راح اسمع على المكان مال الفالف تقريبا. بالمقابل الانسفشنسي او نفس الريجرجيتيشن عاده هو ريتروجريد، فراح تشوفون مثلا اذا تلاحظون المايترال انسفشنسي اسمع بمكان مو نفس المايترال فالف، نفس الشيء الترايكاسبيد انسفشنسي مدى اسمع بنفس المكان اللي اسمع به الترايكاسبيد فالف. يعني خلوها ببالكم هاي المعلومه، يعني اساس راح نحتاجها بعدين، نحتاجها من نحكي عن الفالفز او خلينا نحكي عن الهارت ساوندز بالتحديد اللي هي الاديشنال هارت ساوندز. كلش مهمه تفيدنا هاي المعلومه، كلش نستفيد من عندها، فخلوها ببالكم وان شاء الله نرجع عليها بعدين ونتذكر هاي المعلومه اللي حكيناها. تمام؟ اوكي. طبعا احنا ما حكينا اي شيء عن شنو السيستوليك ساوند، شنو دايستوليك ساوند، شنو القصه مالتها، شلون اميز بيناتها، هذا ما حكينا عليه، ان شاء الله بعدين ناخذها ونحكي عليها. طيب خلينا نحكي عن موضوع اخر اللي هو البريكارديا. وبهاي الفرصه قبل ما احكي عن البريكارديوم راح اقدم الموضوع، احكي عن الهيستولوجي اوف ذا هارت، عندي كم معلومه عنه، وراها نحكي عن الابيكارديوم، اوكي، او البريكارديوم. الهارت هيستولوجي، اوكي، خلوا ببالكم الهارت هو يعتبر مصل، هو يعتبر ستريتد مصل، حال السكيلتال مصل، لكن اكو اختلافات مهمه. اولا الفايبرز بالهارت تكون عباره عن شنو؟ سمول سيلز، سمول فايبر، اوكي، وبيها عاده ممكن النيوكليوس وحده وممكن تو نيوكلياي، اوكي، هاي النقطه خليها ببالي. اضافه الى هذا طبعا يقول لك ان النيوكلياي يشوفها سنترال بوزيشن. النقطة الأخرى راح تشوف أكو شيء، دا تشوفون هذا الخط، دا تشوفون هذا الخط اللي عندي، دا تشوفون هذا الخط، دا تشوفون هذا مثلا هنا خط أيا كان، هاي شو تمثل؟ هذا الخط اللي قدام مثلا أو هذا أو غيره، شو يمثل؟ هذا شيء نسميه intercalated disc، اللي هو شنو؟ عبارة عن special junctional complex يربط المايوكارديال سيلز. يعني أنا عندي هذه السيل
وهذه السيارة الثانية. الانتركاليتد ديسك دا يربط بيناتها. ليش؟ بشيا طريقة دا يربط بيناتها؟ يشتغل كأنه يحتوي على جاب جنكشن وادهيرنج جنكشن. وهنا طبعا الجاب جنكشن والادهيرنج جنكشن اكو بعضكم راح يعرف شنو قصته. واكو ناس صار لهم مثلا من اخذنا الام اس كي ما راجعوا ولا شافوا، فبالتالي راح يقولون شنو هذا الجاب جنكشن؟ شنو وظيفته؟ شنو الادهيرنج جنكشن؟ وشنو وظيفته؟ فبالتالي اللي يراجعون ام اس كي اول باول ومستلزمين بالمراجعه زين، وتذكرون بحكي يخص المراجعه ذكروني انزلكم جدول المراجعه بعد المحاضره، اوكي؟ بس الملتزمين بالمحاضره المراجعه راح يتذكرون كل شنو وظيفه الجاب جنكشن وشنو الادهيرنج جنكشن اللي حكيناه بالام اس كي. طبعا اهم شيء بالكاردكس اركز انه هذا الانتركاليتد ديسك راح يسمح بالكونكشن بين تو سيلز، راح تنتقل الالكتريكال وميكانيكال افكت بيناتهم. لهذا الهارت ما فد يوم اجينا وفتحنا او شفنا فيديو على الهارت مثلا وشفنا انه الهارت الاتريوم دا يصير له كونتراكشن والفنتريكل دا يسوي مثلا كونتراكشن باتجاه، واكو جزء من الرايت اتريوم متقدم وجزء متاخر وما اعرف شنو. لا، كل الهارت دا يشتغل كسنجل يونت. ليش هذا الشيء؟ ليش عندي السنكرونايزد اكتيفيتي موجوده؟ لان ببساطه هذا الانتركاليتد ديسك اللي دا يسوي الكونكشن بحيث تمشي الامور بشكل مرتب. وان شاء الله ناخذها بتفاصيل، نحكي عن الكاردياك سايكل، نعرف شو وقت الاتريوم يسوي كونتراكشن، شو وقت الفنتركل يسوي كونتراكشن، والقصه بتفاصيلها. لكن انه ليش الهارت يشتغل از سينكرونايزد يونت؟ لانه ببساطه انا عندي انتركاليتد ديسك اللي بيها جاب جنكشن او بيها ادهيرنج جنكشن. طبعا هنا فرصه ممكن يجيب لك سؤال، تذكرون حكينا على ام اس كي، ممكن يجيب لك صوره مال جاب جنكشن او يشرح لك عنه، ويجيب لك صوره مال هارت هيستولوجي ويقول لك تتوقع وين اللوكيشن مال الجاب جنكشن تشوفه، فانت تعرف هو الانتركاليتد ديسك، فتختار مثلا هذا اي بي، يقول لي سي ايا كان، دي ايا كان، فانا اعرف اللوكيشن وين واختاره، فخلي ببالي هاي المعلومه. واضحه اطباء قصه الهيستولوجي؟ طبعا المعلومه الاخيره اللي تحتاجينها قبل ما نحكي عن البريكارديا انه الهارت راح يكون عباره عن 3 لايرز. ولاحظوا هاي النقطه، الهارت وول، اوكي، اللي هي شنو؟ اوتر ابيكارديا، وعندي ميدل مايوكارديوم، وعندي انر اندوكارديوم. طيب شنو احنا سامعين هوايه بريكاردايتس؟ شنو البريكارديوم بعد؟ هسه راح نجي، بس خلوا ببالكم اذا انا عندي الوولز عباره عن 3 لايرز: اوتر ابيكارديوم، ميدل مايوكارديوم، وانر اندوكارديوم. هاي اللي بدنا نحكي عن الهارت، ما نحكي عن البريكارديوم. هسه نرجع على البريكارديوم ونفتهم القصه بالضبط. لاحظوا البريكارديوم، البريكارديوم هو يقابل من اريد اقول البريتونيوم مثلا. البريكارديوم يقابل البريتونيوم بالجي اي تي، يقابل البلورا بالريسبيراتوري تراكت او الريسبيراتوري سيستم. البريكارديوم هو عباره عن بالضبط هو الاوتر لايرز حول الهارت، اوكي، يكون عباره عن 3 لايرز. الاوتر تكون عباره عن فايبرس تيشو نسميها فايبرس بريكارديوم، هاي قدامي بالصوره. الميدل لايرز اسميها بارايتال بريكارديوم، هذه قدامي. والانر اسميها فيزرال بريكارديوم، او اسميها شنو؟ اسميها ابيكارديوم، اللي قبل شويه من قلنا الهارت عباره عن اي ام اي، ابيكارديوم، اوكي. وعندي بنفس الوقت مايوكارديوم وعندي اندوكارديوم. الابيكارديوم هو يعتبر الفيزرال بريكارديوم، خلوا ببالكم هاي النقطه، هو يعتبر الفيزرال بريكارديوم. زين، دائما الناس تخبط وتضيع وتسيه بين البريكارديوم والابيكارديوم، منو الاوتر؟ ببساطه تذكر هو يقابل البلورا، فالبلورا هي مو برا كلش برا حول اللنج، البي بلورا والبي بريكارديوم، فالبريكارديوم هو الاوتسايد حتى ما انساها، اتذكر البلورا وما انساها. طبعا مثل ما شفنا انا عندي اوتر بريكارديوم اللي هي فايبرس، عندي بارايتال، عندي فيزرال. طيب هنا السؤال، المنطقه الموجوده بين البارايتال والفيزرال شنو اسميها؟ بين البارايتال والفيزرال بلورا شنو كنا نسميها؟ بالضبط ذيك كانت تسميها بلورال سبيس او بلورال كافيتي، فهنا هم نسميها بريكارديال سبيس او نسميها بريكارديال كافيتي، فنخلي ببالي هاي النقطه. فبالتالي السبيس اللي موجود بين البارايتال والابيكارديوم اللي هو نفسه الفيزرال
بريكارديوم. خلي ببالي هاي النقطة. طبعا البريكارديوم الانرفيشن مالته يكون باي فرينك نيرف. اوكي، واحنا نعرف كليتنا فرينك نيرف شنو النيرف روت مالته؟ ذكروني بالضبط. عاشيتكم سي 3 4 5 كل الزين. اوكي، لهذا احيانا من البيشنت يجي عنده بريكاردايتس. بعد ما حكينا عن الاي سي جي فايندينج مال بريكاردايتس، ما حكينا عن المانيفستيشن شو راح يجي البيشنت، شنو الفيتشرز مال البين، هذا بالباثولوجي مو موضوعنا، احنا بس مجرد هنا هسه نحكي عن اناتومي. البريكاردايتس احيانا لين يجي انرفيشن فرينك نيرف. من يجيك البيشنت عنده بريكاردايتس ممكن يجيك عنده بين بالنيك بالارمز، اوكي، ممكن بالشولدر. ليش؟ لان ببساطه عباره عن شيرد نيرف اللي هي سي 3 سي 4 سي 5 الدرماتوم مالتها، فبالتالي ممكن يجي البيشنت بهذه المانيفستيشن. طيب، واضحه لحد الان اطباء؟ عندنا سؤال؟ لا تمام. حتى ندخل على اهم جزء بمحاضره اليوم. كلش موضوع هايل، كلش موضوع عليه اسئله هوايه، موضوع مرتبط بهوايه شغلات، فبالتالي كلش مهم هذا نركز عليه. طيب، نحكي عن الكوروناري بلاد سبلاي. طبعا احنا ماكو واحد ما سمع عن الكوروناري ارتري ديزيز، اوكي، السي اي دي، او مثل ما كانوا يسموها اسكيميك هارت ديزيز، او مثل ما جزء من عندها يسمى انجينا او اكيوت كوروناري سيندروم. كلنا سامعنا بهاي المصطلحات. فبالتالي هاي المصطلحات اكو جزء مهم حتى افهم بيها واتوقع المانيفستيشن مالتها. احتاج انه افتهم البلاد سبلاي اوف ذا هارت. شلون يجين البلاد سبلاي؟ شنو التفاصيل مالته؟ شنو كل جزء من يجي حتى افتهم القصه. اول شيء خلينا نتفق على شيء قبل ما نحكي. راح نلقى هاي الكلمه لا تنسوها، راح نلقى هوايه فاريشن، مو مال شو اسمه، هاي مال كره قدم، ما علينا، نقصد بها فاريشن. راح القى هوايه فاريشن بالكارديو فاسكولار سبلاي، بالكوروناري ارتري سبلاي. ليش؟ راح القى مثلا جزء اكو كتب يقول لك هيك، اكو كتب هيك. ليش؟ لان اكو بالاندفجوالز اكو فاريشن. فبالتالي ممكن راح تشوفون احنا مثلا راح نحكي غالبا مثلا هاي المعلومه ماخذيها من كابلان اناتومي صراحه، اوكي. راح تشوفون انه اكو معلومات تختلف عن اللي راح نذكرها بالاعاده من راح نحكي الجزء الموجود بالفيرست ايد، اوكي. زين، احنا شنو القصه؟ شلون راح نعتمد؟ انت الاساس تعرف الاشياء اللي متفقين عليها والاشياء اللي بيها كلينيكال ابلكيشن. يعني اكو معلومه كلش مهمه لازم تعرفها، مثلا البابيلاري ماسل من يجيها بلاد سبلاي. هاي معلومه مهمه. ليش؟ لان احيانا اكو عندي بابيلاري ماسل انجري بالامار، اوكي، فيجيني البيشنت مثلا عنده مايترال انسفشنسي او مايترال ريجيرج. فبالتالي ضروري اعرف اتوقع يا هي مصل يصير بها انجري، هاي وحده اخليها ببالي. وضروري اعرف ايضا كلش مهم الرايت فنتريكل شنو البلد سبلاي مالته، اوكي. ليش؟ لان اكو ديزيز اسمه ار في انفاكشن. دائما سامعين هاي المصطلح انه يقول لك من يجيك واحد عنده انفيرير ام اي، يعني انت ما خسران شيء. حاول تاخذ رايت سايدد اي سي جي او اقل، هذا كلش مالك واهس وما عندك مجال. الفي 4 بس اقلبه بالرايت سايد، اوكي. ليش؟ لان احيانا الانفيرير ام اي اكو نسبه مو قليله يصير عندهم وياها ار في انفاكشن، رايت فنتريكل انفاكشن. ليش؟ لان ببساطه اكو شيرد بلاد سبلاي between the inferior wall of the heart والرايت فنتريكل اللي هي عن طريق الرايت coronary artery. فبالتالي هاي بيها clinical application، فأنا لازم أفتهمها، كلش مهم. فهاي المعلومات أو كم معلومة إضافة لهذا الاس اي نود من يجيها بلد سبلاي، أوكي. وليش؟ لأن اكو أنواع من الام اي ممكن يجي البيشنت عنده براديكارديا، أوكي. فبالتالي هاي اكو شغلة كم شغلة ضروري نعرفها ونتفق عليها. اكو فاريشن طبعا راح نشوف هذا الشيء، اكو ناس نسميها ليفت دوميننت، اكو رايت دوميننت، اكو كو دوميننت، فاكو فاريشن. فهاي النقطه راح نشوفون اكو كلش وايد فاريشن. اي واحد من عندكم يروح هسه مثلا ورا المحاضره يروح يفتح كتاب مثلا هايلد جروس اناتومي، او يفتح بي ار اس اناتومي، او يفتح مثلا جريز اناتومي، او يفتح سنيل اناتومي، او يفتح اي فيديو على اليوتيوب، ما راح تشوف اكو 100% تطابق بالكوروناري ارتري اناتومي. ليش؟ لان اكو فاريشن، هو بالاندفجوال اكو فاريشن. فاحنا بالتالي ناخذ الشيء اللي نتفق عليه، الشيء الاساسي اللي اعرفه بكلينيكال ابلكيشن، هذا اللي يهمنا. تمام؟ طيب،
خلينا نحكي عن الكورونري ارتريز. البلد سبلاي اوف مايوكارديوم اللي هي الهارت ماسل يجيني من الرايت اند ليفت كورونري ارتري. طيب الاوريجن مالتها منين؟ عباره عن هي برانش تجيني من الاسندنج ايورتي. هاي النقطه اخليها ببالي. عندي اكو رايت وليفت ايورتيك ساينسز. اوكي تشوفون هذه عندي تشوفون هذه اكو هذا ايورتيك ساينسز، واكو بنفس الوقت عندي هنا ايورتيك ساينسز وهنا. هاي الاوبننج هذا ببساطه هي الاوريجن مال رايت كورونري ارتري. اوكي من الرايت ايورتيك ساينس. اوكي هذا ascending ايورتي، فبالتالي اتوقع من هنا يطلع من هو يطلع الرايت كورونري ارتري. هذا الليفت ساينس يطلع من عنده من هو الليفت كورونري ارتري. فبالتالي اذا هي الاوريجن مالتها منين؟ الاوريجن مالتها من الايورتا، وبالتحديد الاسندنج بارت. هاي النقطه اخليها ببالي. طيب فبالتالي دا اشوف انه هي الاوريجن مالتها من الاسندنج ايورتا from right and left aortic sinuses of ascending aorta. طبعا البلد فلو هاي معلومه مهمه تفيدنا بالفيزيولوجي، ان شاء الله ناخذها ونحكي عنها. الهارت عكس بقيه الجسم. اذا اسالكم كل واحد اتوقع بقيه الجسم شو وقت يجي البلد؟ بالسيستول يعني يصير عندي كونتراكشن، لو من بالدايستول من يصير عندي فيلنج للهارت. اوكي بالضبط الغالبيه الجسم يجي بالسيستول مو بالدايستول، لكن راح نشوف البلد فلو بالكورونري ارتري يزيد ويا الدايستول. وهذه ان شاء الله ناخذ الفيزيولوجي مالتها ونشرحها من نحكي عن الفيزيولوجي، فخلوها ببالكم هاي المعلومه. تمام؟ طيب ونحكيها ويا ان شاء الله الكاردياك سايكل. خلينا نحكي عن الرايت كورونري ارتري. طبعا من هسه اكو فاريشن، يعني مثلا هذا البي اي او نسميه posterior interventricular artery او احيانا يسموه posterior descending artery، احيانا يسموه بي دي اي. يعني اكو اختلاف، اكو فاريشن كلش انه الاوريجن مالته. مرات يطلع لي بالرايت كورونري ارتري، مرات يطلع لي بالليفت، مرات يطلع لي من اثنيناتهم، فبالتالي اكو فاريشن له. مثلا كابلان ماخذ الغالبيه، صح احنا غالبيه الهيومن بينج هو عباره عن برانش من الرايت كورونري ارتري، فبالتالي هو حاكي ويا الرايت كورونري ارتري، فاكو فاريشن بالموضوع. المهم خلينا نعرف القصه. انا عندي الرايت كورونري ارتري اتفقنا هو يجي من الرايت ايورتيك ساينسز من الاسندنج ايورتا. عاده راح يمشي لي بالكورونري سالكس وسبلاي. لاحظوا موست ميجر بارت اوف رايت اتريوم ورايت فنتريكلز، وينطيني البرانش التالي. عندي اس اي نود اللي هو شنو؟ راح يروح اس اي نودال ارتري، يروح على اس اي نود ويسوي لها بلد سبلاي. لهذا اتوقع اذا بيشنت صار عنده مثلا انفاع، صار عنده اوكلوجن للرايت كورونري ارتري، ممكن يجيني ببراديكارديا. هاي النقطه خليها ببالي. اضافه الى هذا عندي طبعا يقول لك انه هذا الساينو ارتيريال نودال ارتري يسوي انسيركل near the base of SVC near the base of superior vena cava. هسه راح نشوف صوره ونفتهمها. بالمقابل ايضا يعطيني يقول لك احيانا يعطيك برانش يسميه اي في نودال ارتري، اللي هو يروح وين؟ راح يجيني على الاي في نود. يكون عاده شو اسمه شو اسمه يكون ويا البوستيريور انترفنتريكولار ارتري. اوكي وينطيني بلاد سبلاي للاي في نود. بالمقابل عندي البوستيريور انترفنتريكولار ارتري اللي هو التيرمال برانش. اوكي طبعا هذا بي فاريشن، لكن المهم هو راح يمشي بالبوستيريور انترفنتريكولار سالكس، هسه راح نشوفه، وراح يسوي سبلاي البارت من الرايت فنتريكل ليفت فنتريكل، واضافه لهذا posterior third of interventricular septum. لاحظوا هذا الشيء تكون عندكم الصوره واضحه. انا عندي هنا هذا الليفت كورونري ارتري، هسه راح نحكي عنه بعد شويه. عندي هنا هذا هو الرايت كورونري ارتري. اذا تشوفون من هنا المفروض ولو كلش مو كلش واضح يطلع عندي الاس اي نودال ارتري اللي هو راح شنو يكون قريب من الاس في سي ويسوي بلاد سبلاي للاس اي نود. اضافه لها طبعا هذا الرايت كورونري ارتري راح يعطيني اي في نودال ارتري. اوكي ويعطيني اهم شيء طبعا يجي هنا ميجر او مارجنال ارتري اللي هو ممكن راح ينطي شويه للانفيرير وول اوف ذا هارت، واكو جزء من عنده يكمل ورا يمشي مقابل هذا. اوكي نسميه هو بوستيرا. قدامكم هذه الصوره، هذا كانه هذا اللون الطوخ هو الشكل المباشر انت شايفه. اللون الفاتح هذا اللي هو البوستيرا وول،
اكو جزء من عنده راح يكمل ويروح هيجي، هذا اللي نسميه posterior interventricular artery، واحيانا يسموه PDA posterior descending artery، اللي هو يمشي بالposterior coronary sulcus. انا عندي هنا anterior coronary sulcus، هنا عندي posterior sulcus، او يسموه interventricular sulcus، راح يمشي به من هو الPDA. فبالتالي حتى تكون واضحه اعرف الرايت كورونري ارتري رغم اكو فاريشن، لكن احنا خلينا نمشي على الموجود بكابلان. راح ينطيني اس اي نودال ارتري، ينطيني اي في نودال ارتري، واكو فاريشن هنا، ينطيني اضافه لهذا مارجنال ارتري، وينطيني اهم شيء البي دي اي بوستيرير ديسندنج ارتري، اللي راح يمشي بالبوستيرير انترفنتريكولار سلكس اور جروف. هاي النقطه اخليها ببالي. طيب عندنا مشكله بالرايت كورونري ارتري لو تمام؟ اوكي. بالمقابل الليفت كورونري ارتري اللي تشوفوه موجود هنا، هذا الليفت كورونري ارتري راح ينقسم اهم شيء، اكو مالتيبل برانشز، لكن اهم شيء تو برانشز كلش مهم اعرفها، اللي هي السيركمفلكس ارتري، والاهم هو ال اي دي اللي هو ليفت انتيريور ديسندنج ارتري، اللي هو يمشي وين؟ بالانتيريور انترفنتريكولار سالكس اور جروف. هذا كلش مهم. ليش؟ لان هو الموست كومن سايت of occlusion in patient with MI. هذا الموست كمان affected branch، فخلوها ببالكم كلش مهم نعرفها ونخليها ببالنا. طيب خلينا نشوف المكتوب ونفتهم القصه. الليفت كورونري ارتري مثل ما عرفنا الاورجن مالته من الليفت ايورتيك ساينس من الاسندنج ايورتا، راح يمشي بين ليفت اوريكل والفنتريكل، وينقسم الى تو برانشز اللي هي anterior interventricular، او احيانا نسميه ليفت anterior descending artery. اوكي، anterior interventricular بناء على السلكس اللي يمشي به اللي هو anterior interventricular sulcus، فاحنا نسميه anterior interventricular، او احيانا نسميه left anterior descending artery. طبعا وينطيني ايضا circumflex، هاي اهم شيء. الانتيريور انترفنتريكولار او هو ايضا نفس الشيء قلت لكم نسميه ليفت انتيريور ديسندنج، اوكي، راح يمشي بالانتيريور انترفنتريكولار سالكس، اوكي، وينطيني برانش للانتيريور ليفت فنتريكل، انتيريور سيرفيس من الليفت فنتريكل. اضافه الى هذا نقطه مهمه، لاحظوا هنا ايش قلنا البي دي اي راح ينطيني بلاد سبلاي للبوستيريور ثيرد اوف انترفنتريكولار سيبتم. زين الانتيريور تو ثيرد من راح ينطيها؟ راح ينطيها ال اي دي، فبالتالي ال اي دي اوكي والبوستيريور ديسندنج ارتري اثنيناتهم سويه شنو؟ راح ينطون سبلاي للانترفنتريكولار سيبتم. ال اي دي ينطي الانتيريور تو ثيرد، هو من اسمه انتيريور ديسندنج، والبوستيريور راح ينطي الثيرد، راح يجي من البوستيريور انترفنتريكولار ارتري اللي احيانا نسميه بي دي اي. بالمقابل ايضا هو راح ينطي بلاد سبلاي للبندل اوف هيلز، اوكي، وبينطي ايضا للكاردياك ابيكس، وهو مثل ما قلنا الموست كومن سايت اوف كورونري اوكلوجن، اخلي ببالي هاي المعلومه. بالمقابل السيركمفلكس ارتري اللي هو هذا اللي دا احكي عنه حالي هسه، هذا السيركمفلكس ارتري راح يرجع يكمل، راح يمشي بتوين على الليفت بوردر اوف ذا هارت، اوكي، ويسوي سبلاي للليفت بوردر اوف ذا هارت اللي هو دا يمشي عليها، ونفس الوقت طبعا فيا فيا مارجنال ارتري، اوكي، ونفس الوقت ايضا راح شنو راح يسوي له بلد سبلاي للبوستيرير انفيريور ليفت فنتريكولار وول، اللي هي من هي هاي المنطقه الموجوده هنا، يعني بالعكس البوستيرير وول، يعني بالعكس بالجهه المقابله البوستيرير انفيريور بالليفت فنتريكل، هذا الليفت فنتريكل البوستيرير بارت من عنده، بالانفيريور ايضا ممكن يجي جزء من السيركمفلكس ارتري. لاحظوا هنا راح نلقى الفاريشن، وهنا نلاحظ هاي النقطة، انه الليفت انتيريور ديسندنج ارتري اللي هو برانش من هو من مثل ما قلنا الليفت كورونري ارتري، راح يسوي سبلاي للانتيريور تو ثيرد اوف انترفنتريكولار سيبتم، ما اعتقد هذا الشيء متفقين عليه. اضافة الى هذا ركزوا على هاي المعلومة، هاي المعلومة كلش تفيدنا، انه هو ايضا ينطيني بلد سبلاي، لاحظوا هاي المعلومة جوا قدامكم، خلوها ببالكم، ينطيني للانتيرو لاترال بابيلاري ماسل، او احيانا نسميها انتيرال بابيلاري ماسل. هاي المعلومه كلش مهمه، انه الانتيرال بابيلاري ماسل راح يجيها من ال اي دي ويجيها من الليفت سيركمفلكس ارتري، اوكي، كلش مهمه اخليها ببالي هاي المعلومه، اوكي، انه البابيلاري ماسل الانتيرو لاترال يجيها تو بلاد سبلاي،
اللي هي واحد من ال اي دي، والثاني يجيها هم من الليفت اللي هو السيركمفلكس، من الديسندنج والسيركمفلكس والليفت. بالمقابل ليش هاي مهمه؟ لان ببساطه انا عندي البوستيريو ميديال بابيلاري ماسل او البوستيريا راح يجيها بلاد سبلاي فقط من البي دي اي، هي من اسمها بوستيريا فيجيها فقط من البي دي اي، البوستيريال ديسندنج ارتري. لهذا اسال سؤال هنا، بيشنت صار عنده ام اي وقلت لك صار عنده ربتشر البابيلاري ماسل وجاك عنده مايتر ريجيرج مثلا، تتوقع يا هي صار بيها دامج anterior papillary muscle لو posterior برأيكم الشخصي؟ بالضبط انا دا احكي عن الانتيريور عندها غالبا دول بلاد سبلاي، الا هذا البيشنت كلش مسخم واجا البلاد قبل الليفت كورونري ارتري من اساسا ضرب، فبالتالي ضرب الليفت انتيريور ديسندنج وضرب نفس الوقت الليفت سيركمفلكس فيجيك الانجري بالانتيريور، لكن غالبا الانجري بالبوستيريور. ليش؟ لان عندها سنجل بلاد سبلاي. طبعا اضافه لهذا هو راح يختلف حسب التايب اوف ام اي، لكن هي الموست لايكلي تو بي انجرد بالام اي شنو؟ البوستيريور. ليش؟ لان عندها سنجل بلاد سبلاي اللي هو من البوستيريور ديسندنج ارتري، خلي ببالي هاي المعلومه. طيب نيجي على البوستيريور. اضافه لها طبعا الليفت انتيريور ديسندنج مثل ما شفنا، الانتيريور 2/3 اوف انترفنتريكولار سيستم، anterior lateral papillary muscle، anterior surface of left ventricle هو يكون دائما من ال اي دي، هو most likely to be occluded، وهذا الشيء حكينا. بالمقابل البي دي اي البوستيريور ديسندنج ارتري، قبل ما احكي عنه خلينا نحكي هاي المعلومه كلش مهمه. اكو شيء اسميه دوميننس، يعني مثلا اقول اذا اجي اسوي مثلا ايكو كارديوغرافي اوكي، وجيت شفت او حتى لو خلينا نقول مور سبيسيفيك اروح اسوي انجيوغرافي حتى يشوف بعد احسن اوكي، مرات مو كل شيء يشوف الانجيوغرافي اوكي، وجيت شفت بالضبط الاناتومي مال كورونري ارتريز مالتي يعني ومال مثلا كل الموجودين الحضور، فممكن اقول عن هذا الشخص هذا رايت دوميننت هارت عنده، هذا اقول عنه ليفت دوميننت هارت، واقول عن هذا الشخص الثالث هذا كو دوميننت هارت او كو دوميننت سيركوليشن. على اي اساس راح اسميه؟ على اساس الاوريجن اوف posterior descending artery. اذا يطلع لي من الرايت كورونري ارتري واللي هو الموست كومن تايب اقول عنه هذا رايت دوميننت، لهذا كابلان خلى البوستيريور ديسندنج خلاه ويا الرايت مباشره، ما حكى هاي القصه، لكن اخلي ببالي انه الموست لايكلي انه هو يكون من الرايت كورونري ارتري، فاقول عنه هذا رايت دوميننت سيركوليشن. بالمقابل ممكن يطلع البوستيريور ديسندنج ارتري من الليفت سيركمفلكس ارتري، فاقول عنه هذا شنو؟ ليفت دوميننت سيركوليشن. واحيانا يطلع لك من الليفت سيركمفلكس ومن الرايت كورونري ارتري، فاقول عنه هذا كو دوميننت سيركوليشن اوكي. فبالتالي اخلي ببالي اللي يحدد هذا الشيء شنو هو؟ يحدد هذا الشيء انه الاوريجن اوف بي دي اي، خلي ببالي حتى اعرف من اسمع قصه هذا رايت دوميننت ليفت دوميننت اعرف القصه بالضبط شنو هي. طبعا البي دي اي اللي عرفنا هو بي فاريشن، اتفقنا قبل شويه انه هو راح يعطي البوستيريور والثيرد اوف انترفنتريكولار سيبتم، هذا حكينا اوكي. اضافه لهذا راح يعطيني البوستيريور 2/3 وول اوف فنتريكل، وايضا يشارك بالفنتريكل البوستيريور دائما، والبوستيرو ميديال بابيلاري ماسل ايضا هذا الشيء حكيناه. طبعا الرايت كورنري ارتري يقول لك ينطي بلاد سبلاي للاي في نود والاس اي نود، لهذا الانفاكشن involve right coronary artery ممكن يجي البيشنت عنده براديكارديا او ممكن يجيك عنده هارت بلوك، ان شاء الله ناخذها بالباثولوجي التايبس اوف هارت بلوك شنو عندي، الفيرست والسكند انواعها والثيرد ديجري هارت بلوك، ان شاء الله ناخذها بتفاصيلها بعدين. فبالتالي اخلي ببالي رايت كورونري ارتري تعرفون هاي المعلومه انه هو يسوي السبلاي للاس اي والاي في نود، وايضا كلش مهمه تخلون هاي المعلومه ولا تنسوها ابدا ابدا، اللي هو شنو؟ ايضا ينطيني بلاد سبلاي من هو؟ للرايت فنتريكل، وياها ضيفوا الانفيريور وول اوف ذا هارت اوكي. خلوها ببالكم هاي النقطه كلش مهمه تفيدنا بعدين بالباثولوجي. تمام. نيجي هنا طبعا يقول لك انه البلد فلو اوكي يصير بيك بالايرلي دايستول، وهاي ان شاء الله نحكي بعدين عن تفاصيلها بوقتها. وهنا طبعا ضايف لكم هنا المعلومه جيده، انا على بالي مو كلش، بيقول لك رايت مارجنال ارتري اللي هو هذا اذا تشوفوا هذا المارجنال ارتري هو راح ينطي بلد سبلاي للرايت فنتريكل، يجيني كله من الرايت كورونري ارتري. تمام، المعلومه موجوده.
طبعا لاحظوا هذا الشيء، يقول لك البلد سبلاي اوف دايفراماتيك اللي هو انفير، والله زين هم معلومه على بالي ما كاتبها. from the blood supply of diaphragmatic اللي هو الانفير surface of the heart، ده يجيني من البي دي اي اللي هو غالبا شنو هو؟ رايت دوميننت، يعني الرايت كورونري ارتري. المعلومه خلينا ببالنا نربطها ويا هذه المعلومه كل تمام. اضافه لها طبعا الاي في نود يجيني شنو هو؟ الاي في نود يجيني البي دي اي، اوكي، بوستيريور ديسندنج، واحيانا يجيك قلت لكم بها شو اسمه فاريشن، احيانا يجيك دايركت برانش من رايت كورونري ارتري، احيانا يجيك من البي دي اي، واحيانا يجيك من الليفت سيركمفلكس. هذا قبل شويه من قلنا على الاس اي وراها الاي في، قلت لكم اكو علامه استفهام، اكو باي فاريشن عليه، فبالتالي اتس اوكي. طبعا هو يعتمد شنو على الدوميننسي مالته. اضافه لهذا بيشنت اللي عندهم بوستيرير ام اي، اوكي، ممكن يصير عندهم mitral regurg. ليش؟ لان ممكن يصير عندي اوكلوجن للبوستيرير ديسندنج ارتري، فبالتالي راح يسوي انفولفمنت للبوستيرير بابيلاري ماسل، فيجيني بيشنت mitral regurg. وضفنا هاي المعلومه نخليها لبالنا. البابيلاري ماسل انا عندي تو تايب، عندي انتيرو لاترال بوستيرو ميديال. الانتيرير عندها دول بلاد سبلاي، left anterior descending و left circumflex، بالتالي هي least likely to rupture after MI. بالمقابل البوستيرير عندها single blood supply by PDA، بالتالي هي most likely to be involved، وهاي النوتس عندكم. طبعا هو مشكله الكوروناري ارتري اناتومي بي فاريشن هوايه، وبي معلومات مهمه لازم تنضاف، لهذا تشوفون اكو نوتس هوايه على الموضوع. طيب واضحه اطباء لحد هنا؟ عندنا سؤال شيء لو تمام ماشيه الامور؟ بالضبط، ممكن الهارت بلوك واحده من البرزنتيشن اللي يجينا بالبيشنت اللي عندهم شو اسمه رايت ار في انفاكشن، صح؟ تمام. نيجي نحكي هنا عندي الصوره بالضبط، اذا تلاحظون هاي الصوره من هايلد جروس اناتومي. اتصور هاي يمكن هذه من هايلد جروس اناتومي اللي هي تبين عندي كورونري انجيوغرافي، دا اشوف بيه تفاصيل البلد سبلاي. هنا أنا صوره رسم له، وهنا دا اشوف بالضبط بالانجيوغراف ايش راح اشوف. طبعا هاي الصوره مهمه، وبالتحديد هاي الصوره دائما يحبون يسالون عن هاي الصورتين اللي هي الليفت سايد، اوكي. لاحظوا هذا الشيء. هنا أنا اذا باو عندي رايت كورونر ارتري، طبعا هنا تختلف الفيو مالتي، بس هنا مثلا عندي رايت كورونر ارتري، دا اشوف هذا الرايت كورونر ارتري راح يعطيني مالتيبل برانشز، مارجنال ارتري، البوستيريور انترفنتريكولار ارتري، اوكي. فاحنا مو موضوعنا، اذا تحبون كل واحده من عندها كل يعني اشاره هنا، كل رمز موجود الرمز مالتها اللي يقابلها بالضبط جواها، تمام، حتى تكون واضحه. لكن اللي يهمني اني دا اشوف هذا الرايت كورونر ارتري بهاي الفيو راح ينطيني صح مارجنال ارتري وراح ينزل، لكن اهم شيء اركز على البوستيريور انترفنتريكولار ارتري اللي هو نفسه قلنا بوستيريور ديسندنج ارتري، خلي ببالي ما انسى، اوكي. وهذا بعد اوضح رايت كورنر ارتري راح ندير بوستيريور انترفنتريكولار ارتري. ليش؟ لان الفيو مالتنا اختلفت. اللي يهمني هنا تتابعون على هذا الليفت مين كورونري ارتري، راح يعطيني تو برانشز، اللي هي واحد ماشي قدام على الهارت اللي هو ليفت انتيريور ديسندنج ارتري، اعتقد كلش واضح. وهنا اكو واحد يفتر حول الهارت اللي هو الليفت سيركمفلكس. من اجى اخذ فيو تختلف، لاحظوا هذه الفيو، اوكي، من اجى اخذ فيو تختلف راح يكون السيركمفلكس بشكل اوضح. طبعا هو راح يقول لك على الفيو ماخذها، وهاي حتى تعرف انت بالضبط اللي يمشي بالانتيريور وول هذا اللي هو شنو؟ الليفت انتيريور ديسندنج ارتري. نفس الشيء هنا تلاحظون هنا الصوره، هذا مبين ليفت انتيريور ديسندنج ارتري، هذا الليفت مين كورونري ارتري، هذا السيركمفلكس ارتري. اذا تلاحظوا عندي هذا الرايت كورونري ارتري، راح يطلع عندي هنا مارجنال ارتري، وهنا عندي يمشي هنا بعدين نكمل البوستيريور انترفنتريكولار ارتري اللي هو هذا البي دي اي اذا تلاحظوا. بالتالي هي اكو فاريشن، لكن انت الاساس تعرف الشغلات الاساسيه، تعرف الاس اي نود، البلاد سبلاي، تعرف البابلاري ماسل قصتها، تعرف الاي دي وين يمشي، البي دي اي وين يمشي، تعرف السيركمفلكس ارتري. هاي الشغلات هي الاساسيه اللي تعرفوها وبها ابلكيشن. واحنا ان شاء الله راح نرجع مره ثانيه من نحكي عن الام اي، راح نرجع مره ثانيه ما نحكيها بهذا التفصيل، لكن نتذكر كم معلومه اللي بها كلينيكال ابلكيشن. واضحه اطباء؟ عندنا السؤال لحد الان؟ لا تمام. طيب خلينا نحكي عن الكاث.
الكاردياك كاثترايزيشن. سامعين هواي ناس يقول لك راح سوى قسطره، اوكي، قسطره علاجيه او قسطره استكشافيه. شلون يدخلون لها وشنو الابلكيشن مالتها؟ الكاردياك كاث ممكن الفاسكولار اكسس لها يكون عن طريق الكومن فيمورال ارتري وممكن عن طريق الراديال ارتري. النقطة اللي تهمني هنا الكومن فيمورال ارتري من تاخذه هو كانتري بوينت للكاث، لازم الاوبتيمال سايت تدخل below the inguinal ligaments. كلش مهم اخليه ببالي وحتى ما ننساها. احنا دائما قلنا الاكسترنال اليك من يعبر الانجوينال راح اسميه فيمورال، فبالتالي المنطقي الانتري مالتي راح يكون عن below the inguinal ligaments. ليش؟ لان احيانا اذا صار عندك puncture above the inguinal ligaments ممكن يصير bleeding uncontrolled ويجيك البيشنت features of retroperitoneal hematoma او retroperitoneal hemorrhage. خلوا ببالكم هاي النقطة ولا تنسوها. اجاك بيشنت تذكرون منو يقدر يقول لي يا كيس ممكن يجيني مثلا بالسي تي او بالسي تي مثلا بشكل يشبه الريتروبريتونيال هيموريدج، يجينا هم كولكشن وهيجي من يتذكر اكو كيس كلش قريب عليه بالضبط عاشتيكم اللي هو السواس ابسس. كلش زين كلش زين معناها تتذكروها. فبالتالي ريتروبريتونيال هيموريدج اخلي ببالي وحده من الكومبليكيشن. اجاك كيس يعني شلون ينطيك راديو ايمج مثلا سيتي او ما راي، طبعا بلا ما راي يكون اوضح لكن بكل الاحوال ينطيك فد ايمج وقال لك هذا البيشنت اجاك كذا كذا مانيفستيشن وكنا قبل مسوي له كاث. تتوقع شنو المشكله؟ يا ما يقول لك ينطيك هواي خيارات واحده من عندها يقول لك انه الانتري سايت اخذناه above the inguinal ligament، فهذا غلط، لازم يكون هو below the inguinal ligament. فخلي ببالنا هاي المعلومه وما ننساها. طيب واضحه اطباء؟ عندكم سؤال لحد الان؟